رجعوا الباراجراف تاني، الباراجراف التاني يوديه قدام الباراجراف تالت، وينسى هو اصلا كان داخل بيدور على ايه. احنا قلنا النهارده ان احنا نفك الشفره ديت، يعني ازاي اخش فين، والكود متقسم ايه بالظبط. ماشي قناه؟ لو قلنا اصلا الهدف من ASME IX بتكلم على حاجتين: كواليفيكيشن للبروسيدير والكواليفيكيشن للويلدر والويلدنج اوبريتور. كويس؟ عشان بس يبقى احنا برضه في الصوره، ASME IX ما هوش ويلدنج بس، انما ويلدنج وبريزنج وبلاستيك فيوجن كمان. الناس شغاله في البي في سي وبيعمل وصلات غاز او كده اهوت، برضه في نفس اللي هنقوله على الويلدنج هيبقى مكرر مع البلاستيك او موجود مع الايه؟ مع البريزنج. طيب هنثبت برضه بعض الحاجات. ان سيكشن 9 بيرجعك ليه الريفرنس كود. مين الريفرنس كود؟ اللي هو كونستراكشن كود. انا شغال اصلا بعمل ايه؟ هو انا بعمل بريشر فيزل شغال على ASME 9 ولا شغال على ASME 1؟ فهو اللي بيقول لك عند ما يتكلم عند اللحام هيقول والله خلي بالك البروسيدير او الويلدر كواليفيكيشن ارجع يمين لASME 9. ممكن الريفرنس كود يكون فيه ريكوايرمنت بالاضافه او بالحذف من ASME 9. كويس؟ عشان كده هتلاقي احتمال في بعض الاماكن في الكود في ASME 9 يقول لك ميبي، مع ان احنا عارفين ان ما دام قلت كلمه كود يبقى لازم بنستعمل كلمه ايه؟ شال وشد، صح؟ هتلاقي هنا في بعض الجمل وبعض الحاجات يقول لك ميبي، يبقى الحاجه اللي ممكن تكون متقاطعه مع الريفرنس كود هيقول لك ميبي، يعني لو ما كانش الريفرنس كود اي حاجه غير اللي انا بقوله دوت يبقى هتلتزم بايه؟ باللي انا بقوله هنا في ASME 9. عايزين برضه انا ASME 9 بقول بنتكلم على حاجتين: بروسيدير ومين؟ وويلدر او ويلدنج اوبريتور. طيب يبقى احنا هنتكلم على بروسيدير كواليفيكيشن، ويلدنج WBS ويلدنج بروسيدير سبيسيفيكيشن وBQR، وبعدين نتكلم على الويلدر او الويلدنج اوبريتور. كويس؟ يعني ايه WBS؟ وايه الهدف من WBS والBQR؟ انا عايز اعمل ايه؟ ليه بعمل WBS وBQR؟ وليه بعمل كواليفيكيشن للويلدر؟ ليه يا فندم؟ حد يجاوب على السؤال الاولاني، حد يجاوب على السؤال الثاني. يعني نخلي الميمنه بتاعت السؤال الاولاني، جبهه الميمنه WBS. WBS هي مواصفات كيفيه اللحام وسط اللحام. كويس. WBS انا بحط للراجل جايد او دليل عشان يمشي عليه وهو بيلحم، صح؟ بحيث مفيش حاجه اسمها لحام شغال من دماغه. يبقى الويلدر ماشي على ستيبس وخطوات معينه انا قايل له عليها: الحم بسكه 60 10، الحم بالكهرباء دي سي الكترود بوزيتيف، الامبير يكون في رينج من كذا كذا في الرود في الفيلنج وهكذا. انا بديله خطوات يمشي عليها. طب الكلام جميل، ادي الهدف من WBS. الهدف من الBQR بقى ان انا شارك على WBS اشوفها صح ولا لا؟ شوف اللحام ده هيعرف يلحم بالWBS اتاكد اللحام اتاكد ان WBS اللي انا عملتها صح. وصلت اللحام. ايوه هي اعلى من كلمه السر في WBS ان انا ما بيهمنيش الويلدر، ان انا بيهمني مين؟ بيهمني وصل الجوينت نفسها بالبروسيس دوت. طب يهمني فيها ايه؟ يهمني فيها خلوان من العيوب ولا يهمني فيها ايه تاني؟ ايه انا بدور على مين؟ الميكانيكال بروبرتيز. يبقى انا الهدف من الBQR ان انا اطمن ان WBS ديت تقدر تنتج لي جوينت تستحمل الريكوايرمنت بتاعه الميكانيكال بروبرتيز اللي في البرودكشن. كويس؟ يبقى انا اقول دي فعلا هتستحمل 70000 PSI، تستحمل بيندنج، لو في ضغط مساوي الضغط بتاعتك تحقق الريكوايرمنت المطلوبه ولا ايه؟ ولا لا؟ يبقى الBQR الهدف منه ايه يا فندم؟ ميكانيكال بروبرتيز.
عشان كده ما ينفعش ااهل بي كيو ار براديو جرافيك او التراسونيك، صح ولا مش صح؟ انما ااهل البي كيو ار بميكانيكال بروبرتيز، اعمل اختبار ميكانيكيا وهو يقول لي هتعملها ازاي وواصله ازاي، اشوف التفاصيل كلها بعدين. ماشي يا جماعه؟ طيب يبقى انا كده حد برضه يقول لنا احنا قلنا الدبليو بي اس هي جايد، الدبليو بي اس هي جايد للويلدر عشان يشتغل عليها. طب البي كيو ار لو حبيت اعرفه اقول ايه هو؟ نشوف كده الميسره بتاعت الجيش بتاعنا الجبهه اليسرى يقول لنا ايه هو تعريف البي كيو ار؟ ايه يا احمد اتفضل يا فارس. نعمل عليها ممكن شاف البيس كل حاجه غريبه في البي بي ار بيستخدمها تسكسينها فيها توصل تاني يا استاذ معلش. بقول لحضرتك البي كيو ار هو الموضوع عن البروجرام اللي احنا بندون فيه او هنسجل في كل حاجه عملناها او كل بروجرام عملناه. بعدين هيبقى الدبليو بي اس هو خلص البي كيو ار، يعني الدبليو بي اس هو الناتج من البي كيو ار نفسه. طيب سلام على سلام. لا هو البي كيو ار هندسه هو ريكورد لكل اللي تم اثناء عمليه الاختبار، اثناء عمليه اجراء الاختبار، واخد بال حضرتك، وبيشمل معاه نتائج الاختبارات الميكانيكيه اللي تمت في الدسم. طيب البي كيو ار هو البروسيدير كواليفيكيشن ريكورد، صح؟ فانا بقول كلمه ريكورد يعني انا بسجل ايه؟ هجيب بقى تيست كوبون واعمل فيه وانفذ فيه فعلا وصلة لحاجه واسجل البارامتر اللي عندي، والكود هنا يقول لنا ايه اللي انا هسجله بالظبط، يعني ايه المطلوب مني ان انا ايه؟ اسجله. يبقى البي كيو ار اختصار لبروسيدير كواليفيكيشن ريكورد. ده انفذ بقى وصلة لحام عمليه، تنفيذ وصلة لحام عمليه، وبعد ما انفذها واسجل فيها اسجل اللي تم بالظبط، البيز ماتيريال كانت ايه؟ البروسيس بتاعي كان ايه؟ الاف نمبر، البي نمبر، الماتيريال سبيسيفيكيشن، هذكر فيه كل الحاجات ديت، وبعدين اخد وصلة اللحام ديت واعمل لها ميكانيكال ايه؟ ميكانيكال تيست. نجحت يقول ده بي كيو ار ايه؟ ناجح وسبورتنج للدبليو بي اس. طيب تعالى ناخد الموضوع بنظره اوسع واشمل من كده. يقول له انا اصلا لو بادئ مشروع جديد السيكونس الطبيعي ايه؟ بي كيو ار الاول احمد بص اختلفنا، الجبهتين اختلفوا، واضح ان اليمين والشمال هنا بيقول ايه؟ تويست يمين وتويست شمال، صح؟ بس يطلع تويست يمين زي تويست شمال في الاخر. انا نجحت البي كيو ار يبقى انا نجحت في ان انا احط ده. لا انا بقول انا لسه بادئ مشروع، ابدا فين؟ بروبوز دبليو بي اس هندسه. بروبوز دبليو بي اس. لا لا حضرتك باشمهندس جايب الكلمه، بقول بعمل حاجه اسمها بروبوزال دبليو بي اس. بروبوزال دبليو بي اس يعني ايه؟ يعني بقدم دبليو بي اس مقترحه لسه. هو انا كنت مش عارف انا هعمل ايه اصلا، مش عارف المشروع بتاعي، يعني عارف ان هلحم بريشر فيزل. طب البريشر فيزل ديت هلحم الماتيريال بتاعته ايه؟ عارف الخامه، عارف السيكنس من الديزاين، صح؟ الراجل بتاع الديزاين مديني الماتيريال ومديني السيكنس، واخترت الويلدنج بروسيس اللي هلحم بيه. في البروبوزال ديت من حقك تقول فيها ريان يا فكر، معذرتك في الكلمه يعني. حط فيها دي اجابه كثيره. واحد بيقول والله انا هشتغل الوود بسلكه بالالكترود 3.2 70 10 وهشتغل بالامبير ب 160 امبير والفولت 25. واحد قال لا مش هشتغل كده، انا هشتغل وهعمل بسلكه 4 مللي. في حد يقول لك لا؟ لا لسه بروبوزل اعمل. وبعدين بناء على البروبوزل دبليو بي اس ديت هنختار تيست كوبون كويس، وبعدين نلحمه، ننفذ البي كيو ار، نجحت بقى عندي بي كيو ار ايه؟ سليم وناجح، اطلع منه ممكن الدبليو بي اس دي او اكتر من دبليو بي اس، وهنشوفها ازاي نطلع منه اكتر من دبليو بي اس. ماشي يا فندم؟ يبقى الستيب الاولانيه ايه بقى؟ بروبوزل دبليو بي اس
وبعدين بعمل بي كيو ار، وبعدين اطلع من البي كيو ار الدبليو اس بتاعتي. تمام كده؟ طيب مين بيعمل كده؟ دي الديوتيز بتاعت مين؟ خلي بالك. لا يا راجل، ده احنا هنثبت حاجه عامه. الريسبونسبيلتي بتاعت الكواليفيكيشن للبروسيدير والبرفورمانس بتاع الويلدر المسؤول عنها مسؤوليه تامه، مفيش حد يقدر يغيب عنه. هو مين؟ هو كونتراكتور اللي بينفذ اصلا، المقاول بينفذ. هو ما فيش حد ينوب عنه في الموضوع دوت. هو عندك سوبرفيجن وكنترول القصه كلها بالايه؟ بالكامل. الكود هنشوفه يقول لك قدام ممكن تستعين بسب كونتراكتور في ايه بقى؟ يعمل لك فاليديشن للجوينت، يقطع يعمل فريق، ده كله مش مشكله. اودي العينات لمخرطه، كل ده مفيش مشاكل. لكن السوبرفيجن والكنترول بتاع الدبليو بي اس بتاع البي كيو ار بالكامل وبتاع الويلدر كواليفيكيشن مسؤوليه مين؟ مسؤوليه الكونتراكتور. اللي هنا في الكود هيسميه كلمه اورجنايزيشن عشان بس ما تلخبطش. اورجنايزيشن في الفيرجن اللي دي كلها كان يقول لك الايه الكونتراكتور، او كان يقول يعني حاجه تحب زي المانفاكتشر او كده. هنا الحاله كلمه اورجنايزيشن عشان كل اللي فات دوت وخلاها ايه؟ الاورجنايزيشن مسؤول عن عمليه التنفيذ. طيب برضه ما كانش ده السؤال بتاعي، يعني احنا دخلنا في حته كده، لكن السؤال بتاعي لو انا الكونتراكتور مين المسؤول عندي في الشركه على البروبوزال دبليو بي اس وبعدين عن تنفيذ البي كيو ار وبعدين عن عامل دبليو بي اس التانيين؟ المفروض الويلدنج انجينير. فين حته الويلدنج انجينير؟ فين خطوه من الثلاثه دول؟ في البروبوزال. الراجل بتاع الويلدنج انجينير، وانا اطبق منها على الكود. انا في الموقع بقى هطبق البي كيو ار واحضر ويتنس في الميكانيكال تيست واديله البي كيو ار يطلع لي هو الايه؟ دبليو اس. نظرا ان احنا هنا في مصر مش عايز اذكر مصر بس، يعني في الوطن العربي كله خليج او غيره الويلدنج انجينير مش موجود بقوه. فغالبا بالتالي بيحل محله مين؟ الويلدنج انستراكتور هو اللي بيخش بكتفه بالايه؟ في الشغلانه بالفتوانه، معلش يعني هو مش دارس دراسه الويلدنج انجينير وداخل ايه؟ داخل فيها بقى على خبراته وبناء على البروسيديرز قبل كده هو عاملها وحضرها وكده يعني. طيب ده الجزء اللي احنا طلعنا بيه من البي كيو ار، يعني بعد بنرجعه تاني للي طلع البروبوزال يابروفه ولا هو كده خلاص؟ طبعا يرجع له تاني، يقول له ده البروبوز، لا بس ده اللي هيشتغل بيه، ده البي كيو ار اللي نجح بقى. هو هيعمل لي اصلا المفروض ان انا بعد ما اديله البي كيو ار الناجح هو يعمل لي الدبليو بي اس اللي انا اشتغل عليه بقى خلاص. تمام، مش شركه كويلدنج انستراكتور. تمام. لكن اللي بيحصل زي ما بقول لك كده، احنا بنعمل التيست كوبول كويلدنج انستراكتور واحنا اللي بنطلع منه كمان ونعمل الدبليو بي اس. طيب برضه من ضمن الحاجات اللي هنثبتها في الكورس لما يقول كلمه برفورمانس يبقى يقصد بيها اداء الويلدر او الويلدنج اوبريتور. ماشي؟ لو قال كلمه برفورمانس فبيقصد ايه؟ برفورمانس كواليفيكيشن، يبقى يقصد بيها مين؟ تأهيل اللحام. تأهيل اللحام او الويلدنج، مش اللحام نفسه. يبقى كلام على الويلدر او الويلدنج اوبريتور. الله يرحمه. طيب بالمره كده واحنا بنتكلم وبندردش، احنا لسه بنقول بندردش ما دخلناش في الكورس. ايه الفرق بين الويلدر والويلدنج اوبريتور؟ الويلدر مانيوال والويلدنج اوبريتور. الويلدر مانيوال الاثنين بيتموا بمانيوال، الفيدنج كويس الفيدنج والترافل نفسه. تمام. الويلدنج اوبريتور ده مشغل ما بيعملش حاجه غير انه بيشغل، وده بيبقى للاوتوماتيك بروسيس. الحركتين بيتموا بصوره اوتوماتيكال، سواء الفيدنج للفيلر ميتال او الترافل بتاع او البروجريشن. يعني البروجريشن بص الباشمهندس عايز يقول حاجه، هو الباشمهندس بيتكلم مظبوط، بيقول لك اذا قلت كلمه ويلدر يبقى اتكلم على مانوال، واذا قلت كلمه ويلدنج اوبريتور يبقى اتكلم على اوتوماتيك. الباشمهندس برضه في الجامعه في الميمنه هنا
بيمانه مصممه وكنا تنتصر في المعركه. معركه ASME IX. الباشمهندس بيضيف حته عليه، ايه بقى يا باشمهندس معلش؟ سيمي اوتوماتيك برضه. دي تبع مين؟ تبع الويلدنج انا بتبعها للويلدر. هو الويلدر حاجه السيمي اوتوماتيك. السيمي اوتوماتيك تبع مين يا فندم؟ تبع الويلدر. واضح ان اختلاف العلماء رحمه، خلي بالك. ما بين الاثنين. طيب تعالى بقى بشيء من التفصيل قوي. انا عندي اولا اقدر اقول عندي حاجه اسمها مانوال، واقدر اقول سيمي اوتوماتيك، واقول ميكانايزد، واقول اوتوماتيك. ماشي فندم؟ يبقى البروسيس نفسه ممكن يندرج تحت واحد من الاربعه دول. اما ان اقول مانوال، او ان اقول سيمي اوتوماتيك، او ان اقول ميكانايزد، او اقول اوتوماتيك. المانوال دوت معروف، الفيدنج وترافل سبيد وكل حاجه بمين؟ على الويلدر نفسه. حلو؟ طيب السيمي اوتوماتيك، السيمي اوتوماتيك الفيدنج اوتوماتيك، والترافل على لا حضرتك السيمي اوتوماتيك زي الجماو مثلا، الجماو والفكاو ده كده والجتاو. لا ما فيش الفيلر مثل منفصل. في ايده الثانيه هو زي الجماو والفكاو، زي الجماو والايه والفكاو. طيب ده مين؟ سيمي اوتوماتيك. امال ايه الفرق بين الميكانايزد والاوتوماتيك؟ الاوتوماتيك هيشتغل وهيحط الداتا بتاعته يشتغل هو على طول، ما يقدرش يغير فيها في وسط الشغل يعني. الله ينور عليك يا باشمهندس. لكن الميكانايزد هيقدر يغير فيها هو ويشتغل عادي. طب اضرب لنا مثال بقى عشان تبقى انت كده ايه يعني فعلا طعنت القسم في مقتل يعني. يعني هقول لحضرتك بس عايز اقول لك ايه الميكانايزد وايه الاوتوماتيك؟ الاوتوماتيك اثبت البارامتر بتاعتك والاوبريتور رافع ايده جو اهيد، ما يتدخلش اثناء عمليه اللحام. اما الميكانايزد بيظبط البارامتر ويقدر الاوبريتور يتحكم في جزء من البارامتر اثناء عمليه الايه؟ اثناء عمليه اللحام. نضرب بقى مثال للاثنين. هو الساو دايما بيدي مثال كويس. السبمشن ارك ويلدنج بيديك ده ميكانايزد اثناء الشغل. ممكن الراجل يرفع ويطور ويقصر مين؟ ممكن لما يحصل انحراف او شيفت التورش ممكن يرجع يعدل يصبعه على يقدر السيكنس بتاع اللحام والسرعه. يا كل دوت الراجل بدل شغال يظبطه اثناء الشغل. عشان كده قلت عليه ميكانايزد. اما الاوتوماتيك فخلاص انا بثبت البارامتر ما بعملش اي حاجه، زي الجتاو الاوتوماتيك. في جتاو اوتوماتيك على فكره. الاوتوماتيك ده اللي هو الريزيستنس مثلا الراجل فعلا بيظبط ما بيدخلش في ممكن الالكتريك ريزيستنس وهو مشتغل على طول. تمام كده يا فندم؟ ماشي. بص بقى حته ثانيه مهمه، احنا قلنا ان البوتبوس او الهدف من الكواليفيكيشن للبروسيدير الميكانيكال بروبرتيز بتاعت مين؟ بتاعت الجوينت. حلو قوي. طب الروبوتك ده يعتبر اوتوماتيك؟ ايه ده؟ اللي هو الروبوتك؟ لو انت ما بتدخلش في عمليه اللحام هتقول عليه اوتوماتيك. كويس؟ انا ايه الهدف بقى من الويلدر كواليفيكيشن او الويلدنج اوبريتور كواليفيكيشن؟ انا عايز مين بقى؟ انا عايز اطلع لحام ساوند يا سلام. بقول لك الميمانه هنا نشطه قناه. لا المفروض انك تغيره عشان ما يصحش. يا اما في بين الشوطين هنغير هنعمل احضان تنقيح يا باشمهندس. ابو تريكه هيجي يجيب جونين. هنطلع 6-0. كل يوم بتقعد هنا وتذاكر والله قلت له قال لي الدكتور لسه بس الباشمهندس قال حتى عجبتني او ليه بيقولها يعني كلمه ما بيقولهاش غير ASME IX في موضوع اللحام دوت. لما يجي يتكلم على الويلدر كواليفيكيشن ايه؟ The ability of welder to deposit sound weld metal. تاني يا اخوانا كده نشوف مع بعض. قدرة اللحام the ability of the welder to deposit ان هو يصهر لك sound weld metal. يعني ايه كلمة ساوند هنا في الصحيح؟ لا بص الساوند لا حاجة ساوند خارج من العيون. عشان كده بقول لك من الكلمات النادرة اللي بنستخدمها اكواد ثانيه
اللي عايز يقول لحام خالي من العيوب كان يقول دون افكت. لان انت عارف ان الصوت، الناس اللي درست التراسونيك، ان الصوت في المعدن السليم لو هو ماشي في ستيل هيمشي اسرع لو كان في عنده فجوات هواء او كراكس او كده، صح؟ عشان يقول لك ايه؟ ساوند ويلد ميتال. طيب ده دوت للويلدر. امال بقى للاوبريتور ده راجل اصلا اوتوماتيك، يبقى انا عايز ايه منه؟ يعرف يشتغل بس كده تو ادجست يعرف يظبط المكنه وشغاله ولا لا، وامتى يعمل التأثير. كويس؟ يبقى الراجل ده يعرف فاميليا بالمكنه ديت، عارف البارامتر بيغيرها ازاي ولا لا، عارف يشغل المكنه ولا لا، يظبطها ولا لا. ده اللي انا بعمل له ايه؟ بعمل له البرفورمانس بتاعه والكواليفيكيشن بتاعته عليه. تعالى نخش في الخريطه بتاعت الكود. الخريطه العامه احنا قلنا ان الكود اصلا بيحتوي عليه يا اخوانا الويلدنج وبريزنج ومين تاني؟ وبلاستيك فيوجن. احنا هنا هنركز على الويلدنج طبعا، مش هنتكلم على البريزنج انا عايز بس يعني مره كده بلاش رقم الكورس يعني. الفرق بين البريزنج والبريز ويلدنج. حد بقى يقولها يبقى طعم الخصم، يا ريت بقى لما يسالك جبهه. يعني حد يقولها يبقى طعم في مقتل فعلا. ايه الفرق بين البريزنج والبريز ويلدنج؟ هو البريزنج هندسه بيعمل فيوجن بس، يعني بيعمل ملت بس ما بيصيرش حاجه في حاجه. بيعمل طب ماشي ده صح. طب امال ايه بقى؟ طب البريز ويلدنج ماله كمان؟ حد هنا وحنا سي دبليو اي ولا مش حد؟ ان انا بلحم مادتين. لا لا تعلمكم بقى. لا بس البريزنج لا لو انت سي دبليو اي نزل ايدك ما تدفعش، خلي بالك. واحد زينا لو انا منك نزل ايدك ما تدفعش. طيب الحم مادتين بدون انصهار الجسم. الاثنين خلي بالك بتلحم او بتعمل جويننج بقى، خلينا نكون ادق في التعريف. مش بلحم، بعمل ايه؟ جويننج. بعمل جويننج بين الوصلتين بدون ما بسهل البيز ميتال، سواء بريزنج او بريز ويلدنج. ايوه اصل في الحالتين طالما اسمه بريزنج. ايوه هو بس في الفرق بينه وبين السولدرنج موضوع درجه الحراره دي قصه ثانيه. هو فوق 400. لا انا عايز كده بالله، مش هسالك ايه الفرق بين البريزنج والسولدرنج. انت هتقولها لي 450 قيمتها اعلى وانت اقل. انا بجيب لك حته ثانيه. البريزنج يا اخوانا بيعتمد على الكابيلاري رياكشن. بيعتمد على مين؟ كابيلاري رياكشن. اعمل الكليرنس ضيق جدا، فالماده المنصهره تمشي بين المعدنين، تملى التجويف دوت عن طريق كابيلاري رياكشن، زي جذع الشجره بالظبط كده. لما الميه بتطلع من فوق من تحت لفوق. كويس؟ طيب انما البريز ويلدنج بيكبر الخروص. معلش لو في قلم لا مش مشكله، هي واحده صغيره مش مستاهله يعني. لو انا عملت افكت بين حاجتين بالمنظر ده كده، كويس؟ انا عندي حاجه بالمنظر ده كده، وبعدين رحت مضيق الخلص قوي، ده باور تاني حلو. اسخن الفيلر بتاعي درجه الانصهار واحطه هنا اهو، نتيجه ان اللي هنا ده ضيق يقوم يحصل ايه؟ يحصل بالكابيلاري اكشن، يحصل له فلو ويمشي في المسار بتاعه ده كله، وبعد كده هو يتكمل يعمل بوندنج بين الماتيريال دوت والماتيريال دوت. فانا عملت كده وصله ايه؟ بريزنج. حلو؟ البريز ويلدنج مش كده. مش هيسهل البيز ميتال، ولكن يعمل لك بوندنج بين الاثنين واثناء التجمد، فيربط بين الايه؟ بين الاثنين. بس هنا انا مش معتمد على مين؟ على الكابيلاري اكشن. عشان كده يقول لك ده بريز ويلدنج. مش فاهم؟ ده سكارف صح؟ ايوه. لاسم الجونت نفسها. طيب تعال نشوف بقى الخريطه بتاعت الازم 9 ماشيه ازاي.
هيمسك كل واحد من دول الويلدنج والبريزنج والبلاستيك فيوجن ويقسمهم لاربعه ارتكلز، كل واحده يبقى فيها ارتكلز. فلما يبدا باللحام فاللحام هيكون فيه ارتكل 1 ارتكل 2 ارتكل 3 ارتكل 4، دول الاربعه الاساسيين عندنا. ارتكل 1 البراجرافات بتاعتها بتبدا بالميات. حلو؟ يبقى اقول باراجراف 101 باراجراف 102 باراجراف 120. كويس؟ يبقى انا لو شفت باراجراف ميات عرفت ان هو بيتكلم عن مين؟ عن ارتكل 1. ارتكل 2 بيتكلم في الميتينات طبيعي، يبقى اقول 205 210 250 253 وهكذا. وعشان عرفت ان هو اللحام فيقول لك كيو دبليو، انا بتكلم في اللحام فين؟ في ارتكل 2. طيب ارتكل 3 عباره عن يبدا بال 300، ارتكل 4 يبدا ب 400. حلو. كل ارتكلز عباره عن ايه عندي؟ يقول والله ارتكل 1 جنرال ريكويرمنت. ارتكل 1 هيبقى جنرال ريكويرمنت. يعني ايه جنرال ريكويرمنت؟ يعني مثلا هيقول لك والله الميكانيكال تيست للتنسايل الاكسبتنس كرايتيريا بتاعته كذا. حلو؟ دي الاكسبتنس كرايتيريا للميكانيكال تيست. لكن هل الميكانيكال تيست دوت هيستخدم مع البروسيدر كواليفيكيشن ولا الويلدر كواليفيكيشن؟ هو سايبها لك عامه دلوقتي. كويس كده؟ طيب يبقى نقول جنرال ريكويرمنت. ارتكل 2 بتتكلم على البروسيدر. ارتكل 2 بتتكلم على البروسيدر سواء بقى الدبليو بي اس او البي كيو ار. ارتكل 3 بتتكلم على البرفورمانس للويلدر والويلدنج مين؟ اوبريتور. ارتكل 4 داتا. يعني ايه داتا؟ يعني هتلاقي ديتيلز لبعض الحاجات. مثلا يعني لما يجي يتكلم على البروسيدر ويقول لك الماتيريال فيقول لي قسمت الماتيريال لجروبز اسمها بي نمبر. طب انا اجيب البي نمبر ده من حته؟ يقول لك روح لارتكل 4. الداتا دي هتجيبها منين؟ من ارتكل 4. يبقى هو بيكلمك في البروسيدر فيقول لك روح جيب البي نمبر من ارتكل 4. الاف نمبر اذا كنت شغال ب 60 10 او شغال ب 70 18 الاف نمبر بتاعه كام؟ يقول لك روح هاته منين؟ من ارتكل 4. سواء انا شغال بالاف نمبر ده بيتكلم على بروسيدر بيتكلم على برفورمانس ما بتفرقش مع الداتا برضه. انا بقول لك البي نمبر كلها اهي، الاف نمبر اهي. يديك ديتيلز مثلا زي التنسايل تيست، تجهيز العينه، عينه الشد، الدايمنشن بتاعتها ازاي، والكيرفتشر بتاع الريديوس سيكشن عامل ازاي. حلو؟ عشان كده بنقول ان ارتكل 4 تبقى ايه؟ تبقى داتا. ارتكل 5 حاجه غريبه شويه على ازم 9 لسه مضافه له قريب، حاجه بنسميها ستاندرد دبليو بي اس. ستاندرد دبليو بي اس دي اصلا اخواننا اللي شغالين في الستيل ستراكشر وشغالين بالاي دبليو اس دي 11 هيبقوا شاطرين جدا فيه. هو الاي دبليو اس دي 11 اللي ابتدى الموضوع دوت. هو بري كواليفيكيشن بروسيدر. هو عمل بروسيدر وعمل لها كواليفيكيشن خاص ككود ونزلها لك تشتغل بيها على طول. ما تضيعش وقت. هنا ازم 9 ما قبلش كل الستاندرد او البري كواليفيكيشن اللي في اي دبليو اس دي 11 ولكنه خد جزء منها وقال دول بالنسبه لنا كمان معتمدين كستاندرد دبليو بي اس. ماشي قلنا؟ طيب حد يقول لي كده الفول ارتكلز بتاع الاساسيين هم. هسحب الاثنين مني. عايز حد يقول لنا ايه هم الارتكل الاربعه ارتكلز الاساسيين اللي موجوده معانا في الويلدنج. اتفضل يا باشمهندس. اول واحده جنرال ريكوايرمنت. كويس. ثاني حاجه يعني ممكن الاقي ايه في الجنرال ريكوايرمنت؟ في حالات معينه محتاج تعمل مثلا تيست معين بس مش هيديك الديتيلز. الديتيلز دي بقى في ارتكل 4. ارتكل 4 كويس اللي هي في الداتا بتاعته. في الداتا تمام. ارتكل 2 اللي هو الكواليفيكيشن بروسيدر كواليفيكيشن. بروسيدر الدبليو بي اس والبي كيو ار. كويس. وثالث حاجه اللي هي البرفورمانس قلنا للويلدر والويلدر اوبريتور.
كلام جميل. يبقى الخريطه دي خلي بالك هتسهل عليك الموضوع. هو انا داخل الكود ليه؟ ما هو لو انا في حاجه المشكله بنقع فيها احنا بعض الانسبكتور مش الكل يعني. يلا بينا نعمل دبليو بي اس. يلا بينا نعمل بي كيو ار. يلا بينا نعمل التراسونيك. انا في الاوفيس ورايح اعمل التراسونيك. يلا بينا نعمل التراسونيك. شيل يا عم الجهاز والعده. يا انت رايح اعمل ايه اصلا؟ فين؟ انا معايا بروسيدير للالتراسونيك اللي هعملها ديت معيش بروسيدير. ده سؤال. السؤال الثاني الانجل جروبز اللي هشتغل بيها موجوده معايا ولا مش موجوده معايا؟ في حاجات كتير جدا انا بجهزها وانا لسه في الاوفيس قبل ما انزل السايت. عملت معايره ولا ما عملتش؟ نعمل معايره عادي لو متوقع رينج بعمل معايره ولا موجود في الاوفيس كويس؟ فيلا بينا ندخل ازم 9. انا هخش ازم 9 ليه؟ هل انا عايز اعمل بروسيدير كواليفيكيشن فيبقى انا هروح على مين؟ على ارتكل 2 ولا انا رايح اعمل بيرفورمانس لويلدر يبقى اروح على مين؟ على ارتكل 3 ولا بقى ارتكل 2 ارتكل 3 هتاخدني بقى وتدوحني شويه توديني شويه عند ارتكل 4 توديني شويه عند ارتكل 1 مفيش مشكله بس انا عارف انا هخش فين الاول صح؟ هو في اديشن 2015 دوت ده في ارتكل تاني او بارت سماه بارت كيو جي جنرال ريكوايرمنت. وجهه نظري الشخصيه ان هو حاجه كده زي كماله معلش يعني اللي بياكل الكشري فينا اعتبر الكيو جي دوت كماله الارتكل وزن عشان لو مش فاهم انت مش عارف الارتكل وزن يا سيدي خش على ايه؟ على الكيو جي. في الكيو جي بيتكلم على تعريف فيقول لك يعني ايه بروسيدر سبيسيفيكيشن يعني ايه بروسيدر كواليفيكيشن ريكورد وكده. دي نقطه مهمه خلي بالك يعني لما تشوف مثلا كيو جي 101 بروسيدر سبيسيفيكيشن انا سالت الباشمهندس هنا فقال لي تعريف ليه؟ وانا قلت تعريف حلو؟ مين فينا الصح؟ فلازم ارجع للكود. كانت غلطه كبيره جدا الواحد وهو صغير يعني في اول ما دخل المجال كان المدير بتاعي يعتبر من مشايخ الانسبكشن في مصر كان اسمه المهندس سعيد اسماعيل لو حد سمع عنه يعني. الجيل بتاع المهندس عبد الله حسنين والدكتور عبد الحميد حسنين ورافت القوسي كانوا هم 4 بس في مصر اللي معاهم ليفل سليم. اللي اتعلموا اصلا الليفل بتوع على ايد اجانب يعني سعيد اسماعيل اتعلم على ايد اجانب كان بيشتغل تنفيذ المشاريع في قبل البروجيت شركات اجنبيه كويس؟ المهم يعني مهندس سعيد اسماعيل قمه وبيقعد يدردش معانا ويشرح لنا زي ما احنا بنشرح مع بعض كده بس اجي انا كاونر انا خلينا نقول اونر شغال مع بروجيت فيجي نختلف في نقطه معينه فاقول له المعلومه يقول لا صح احنا نعمل كده يقول لا مش صح نعمل كده ونقعد ننطح مع بعض على ذات في الكلمه يعني انك عمال انت تقول وهو ايه؟ وهو يقول طيب ايه دليلك؟ اقول له سعيد اسماعيل سبيسيفيكيشن ضربه في مقتل ليك. انت كانسبكتور يا سيدي تعالج علامه والفاهم فهامك وبدون سبورت ليك من الكود تطلع المعلومه ازاي من الكود ولا حاجه. انا الفيصل بينك انت بتقول على عيني وعلى راسي بس انت بتقول معلومه غلط وانا الكونتراكتور وبقول لك معلومه صح وسبورت بمين؟ سبورت بكود كلام اللي يمشي صح ولا مش صح؟ فعشان كده بقول لك هيجي هنا اللي احنا قعدنا نعرفه بالبلدي مع بعض يعني ايه بروسيدر سبيسيفيكيشن يعني ايه بي كيو ار يعني راح هو جمعوا لك في مين؟ في البارت كيو جي ديت. ايه هي بروسيدر سبيسيفيكيشن؟ ريتن دوكيمنت تعمل دايركشن للبيرسون عشان يدي لك جوينت سليمه. حلو؟ وقال لك الدرجات بتاعها نفس اللي احنا قلناه. ايه هو بروسيدر كواليفيكيشن ريكورد؟ ايه الهدف منه؟ هنتكلم عن البرفورمانس كواليفيكيشن ويقول ايه الهدف منه الغرض من البرفورمانس كواليفيكيشن واتفقنا يا اخوانا ما دام قلنا كلمه برفورمانس يقصد بيها مين؟ ويلدر او ويلدنج معلش هتلاقي دايما بعيد وزيد برمي المعلومه ممكن كده ونرجع نتكلم عليها باستفاضه بعدين عشان المعلومه ايه؟ تثبت كمان اكتر يعني. زي ما انا عملت بي كيو ار برضه هعمل برفورمانس كواليفيكيشن ريكورد
الراجل وهو بيلحم اخد الداتا اللي هو لحمها بالفعل في التيست كوبون دوت، وبعدين اخد التيست كوبون وايه واختبره بقى. بس هنا هيقول لك اما ان انت تعمله RT او UT ميبي، لكن الاصل انك تعمله ميكانيكال. الاصل انك تختبر الويلدر والويلدنج اوبريتور بمين؟ بالميكانيكال بروجريس، تعمل انستراكتيف تيست. لكن اداك سماحيه ما دام قال ميبي يبقى انا ككلاينت او ككونتراكتور من حق ان انا اختار بين ايه؟ ايهما دوت او هيتكلم ان لما باجي اسجل ايه البيانات اللي انا بسجلها اثناء البرفورمانس كواليفيكيشن؟ فقالوا لا انا بسجل الاسينشال فاريبل بس. فاحنا هنتكلم كمان شويه عن يعني ايه اسينشال فاريبل ويعني ايه فاريبل اصلا، وايه هي الاسينشال وايه هي نون اسينشال والسبلمنتري اسينشال فاريبل. هنرجع ليه كده؟ بص التيبل دوت لو انت رحت صفحه 36 ابتداء من صفحه 36 او 37 في ارتكل 2 بيدي لك البروسيس ويقول لك والله ايه الاسينشال تيبل ليه؟ ايه الاسينشال فاريبل؟ وايه النون اسينشال؟ وايه سبلمنتري اسينشال فاريبل؟ كويس؟ وصلت له يا فندم؟ حد وصل له؟ لو ما وصلناش هو التيبل دوت. انا جبت مثال هنا للجاست ارك ويلدنج الجتاوي. انا والله ايه الاسينشال اللي موجود عندك يا فندم؟ لو بصينا للتيبل دوت ايه الحاجات الاسينشال؟ بادئ بمين؟ بادئ بالجوينت. بادئ بالجوينت وراح قايل لك والله بادئ بال لا انا بتكلم على جاست سيستم. بادئ بالجوينت. صفحه 44 جتاوي كام؟ 44 ماشي 44 في صفحه 44 كويس؟ راح مديلك الفاريبلز وراح قايل الفاريبلز دوت هيعلم علامه. قال الفلتر هل هو اسينشال ولا سبلمنتري اسينشال ولا نون اسينشال فاريبل؟ لو مسكنا الاسينشال مين اللي موجود عندي؟ اول حاجه موجوده تي كواليفايد. بيتكلم في البيز ميتا حاجه اسمها تي كواليفايد، وهنيجي ان هنقول نفسر الكلام ده قدام. ماشي يا فندم؟ اللي هو السيكنس اللي اتاكد عليه الحاجه صح؟ لا سيبك من ديت خالص دلوقتي، بس احنا هنخش نتكلم فيها بالتفصيل قدام يعني. انا حبيت بس عايز اقول ان يعني ايه اسينشال ويعني ايه اسينشال ويعني ايه سبلمنتري اسينشال بس. ماشي يا فندم؟ ماشي. طيب فراح قايل لك ادي الصف ده العمود ده كده اسينشال، العمود الثاني سبلمنتري اسينشال، العمود الثالث نون اسينشال فاريبل. مين هي الاسينشال فاريبل ومين هي السبلمنتري اسينشال فاريبل؟ حد عنده فكره؟ الاسينشال دي البارامترز او الفاريبلز لو حصل تغيير فيها بعد ما بقى عندي WBS جاهزه بشتغل بيها، اي تغيير في الاسينشال لازم اعمل ريكواليفيكيشن كلام جميل بس ليه؟ ليه؟ بس كده هيبقى ليها تاثير على الميكانيكال. احنا قلنا كلمه السر الميسره على الله النبي جايه تطعنا من الخلف. يقول لك الاسينشال فاريبلز ديت هو فاريبل لو اتغير يأثر على خواص الميكانيكال. ناخد مثال مثلا للحاجات دي. بص هو جايب لك مين؟ اعتبر مين؟ نون اسينشال. اعتبر الجروف ديزاين تغير، الباكنج ان احط باكنج او مش باكنج ده يعتبر نون اسينشال، يعني ما بيأثرش على مين؟ على الميكانيكال بروبرتيز. طبعا انا حطيت باكنج او ما حطيتش ايه علاقه دوت بالخواص الميكانيكيه للوصله بتاعتي. لكن لما تبص ان هو بتتكلم على الفيلر ميتال الاف نمبر طبعا نوع الفيلر بتاعي يغير لي مين في الخواص الميكانيكيه بتاعتي. البي نمبر بتاعي اللي انا مأهله لان بيحصل ديليوشن ما بين البي نمبر وما بين الويلد جوينت صح؟ والاي نمبر البوست ويلد هيت تريتمنت البري هيت كويس؟ طيب يبقى اتفقنا الاسينشال بيتغير الميكانيكال بروبرتيز والنون اسينشال ما بيتغيرش مين؟
طب مين بقى السبلمنتري ديت؟ جات لك في النص. سبلمنتري لو عندي تفنس تيست ريكوايرد عندي في الدبليو بي اس بيدخل معايا السبلمنتري وبتاخد حكم الاسينشال. تمام. وبتعامل معامله الاسينشال برضه في حاله كلام جميل. بيقول لك يا سيدي، بيقول لك لو البارامتر دوت بيأثر على خاصيه ميكانيكيه واحده بس اللي هي التفنس. حلو؟ لو البارامتر ده اتغير يبقى انا محتاج هدخل لو الوصله بتاعتي هتعمل لها مطلوب ليها امباكت تيست، يبقى هدخل السبلمنتري اسينشال كما لو كانت اسينشال فاريبل. طيب يبقى الاسينشال او سواء السبلمنتري اسينشال لو اتغيرت ايوه حلو. اتفقنا ان الاسينشال فاريبل لو الفاريبل بيأثر في الميكانيكال بروبرتيز يبقى دوت ايه؟ اسينشال. واذا كنت انا عملت دبليو بي اس خلاص واثناء البرودكشن احتجت ان اغير في الدبليو بي اس ديت، اذا كان التغيير ناتج عن في حاجه اسينشال يبقى انا هعمل بي كيو ار جديد. تاني حاجه كده ضربنا مثال قلنا لو انا بلحم 2 كوبون مع بعض استم 516 تيست كوبون، ده البي نمبر بتاع بي نمبر كام؟ بي نمبر 1. جيت اثناء البرودكشن لظروف ما قابلتني في الموقع انا محتاج الحم ماتيريال ثانيه بي نمبر تيست 9. كل البارامترز الثانيه ثابته زي ما هي. اذا كان عندي بريهيت كان موجود بريهيت، اذا كان موجود بوست لود تريتمنت، اذا كان جوينت ديزاين، كل حاجه زي ما هي ما عدا انا غيرت مين؟ البي نمبر. اروح على التيبل اشوف ايه اسينشال، اشوف والله هو البي نمبر دوت اسينشال ولا اسينشال؟ اسينشال. يبقى اقول ما ينفعش الحم بالبروسيدر ديت البرودكشن الجوينت سبيسيمين جديد، لازم اعمل بي كيو ار جديد طبقا للبي نمبر الايه؟ الجديد اللي موجود عندي. طيب انا اثناء البرودكشن كان عندي الدبليو بي اس الروت اوبننج كان 2 مللي. لقيت ان انا هشتغل بروت اوبننج اثناء البرودكشن، هشتغل في تاي ان مثلا الناس شغاله في الخطوط او في البايبنج فهيقطع مانوال، فمحتاج ان الكليرنس يزيد، هيشتغل بيه 3 مللي. هشتغل بالدبليو بي اس ديت ولا اعمل بيه كوار جديد؟ نفس الدبليو بي اس. هروح برضه للروت اوبننج دوت، هل هو اسينشال ولا نون اسينشال؟ فلاقي فين؟ نون اسينشال فاريبل، يبقى اقدر اشتغل مفيش مشكله عادي، بس هعدل في الدبليو ريف بس هعمل ريفيجن جديد للدبليو بي اس بالروت اوبننج الجديد. ماشي يا خالد؟ او ان اعدل فيها نفسها مع التوقيع. هو بيبان لي باثنين، يعمل فيرجن جديد يا اما ان انا اعدل فيها نفسها. وتملي وتترك نفس الكلام جميل. طيب احنا كده خلصنا من قلنا مين؟ من الاسينشال والنون اسينشال. بقى لي مين الاول؟ السبلمنتري. السبلمنتري قلنا لو الخاصيه او الفاريبل دوت هيأثر على الامباكت وكان الكود الريفرنس كود بتاعي طالب امباكت تيست للبرودكشن بتاعي، يبقى انا في الحاله دي هحول السبلمنتري هتحول لمين؟ لاسينشال. واضح دي يا حنا ولا فيها لبس؟ هو ده مثال كده يعني جاست مثال الموضوع ايه؟ لا السبلمنتري ده مش مثال، هي السبلمنتري امباكت. هو كده. اذا انت المطلوب امباكت تيست السبلمنتري اسينشال فاريبل هتحول لاسينشال فاريبل. الاول هيخش معايا السبلمنتري اصلا. هيدخل معاك. هيخش معايا. هو بيخش بالامباكت. هو معرف هو بيقول السبلمنتري اسينشال فاريبل تشينج ويل افكت ذا تافنس بروبرتيز اوف ذا جوينت او ليد افكت زون او البيز ماتيريال. بس دي خاصيه هتاثر على التافنس في اي مكان من دول، سواء بيز ميتال او ليد افكت زون او ايه او ويلد نفسه. تعال نشوف كده مثال لحاجه بتاثر لك على معلش ايوه لو انا ضلع في الاخر هياثر على التفنس، وانا ده بالنسبه لي مطلوب السبيسيفيكيشن دي مثلا، ما انا ارجع تاني اخليه اسينشال صح؟ كده لو انا مش بتكلم صح، انا اثناء البرودكشن هعمل نفس البرودكشن هو ما عدا ان انا هغير في حاجه كانت سبلمنتري، يبقى هعيد ايه؟ تاهيل البي كيو ار من جديد، اعمل بي كيو ار من جديد. بص كده في سبلمنتري مثلا في الحاله بتاعتنا بتاع الجاستن
كمبدا يا باشمهندس، هو حضرتك تقول لو الفابريكيشن طالب امباكت تيست هحول السبلمنتري هشيلها هي تعتبر في الاسنشن بس كده. ريح دماغك بقى، شيل العمود اللي في النص ده وتحطه على الشمال. طب لو هو ما فيش امباكت تيست احطها على اليمين ولا لا لانها مش موجوده. بص الباشمهندس فعلا بيسيب نقطه بيحصل فيها لبس. طب لو كنت اصلا مش طالب امباكت تيست، هل اشيل السبلمنتري احطها في النون اسينشال؟ لا خالص، زي ما هي كده موجوده، مش هعتبر العمود مش موجود يعني. هتعمل مش موجود. الراس الماوس اللي جنب ليها معنى ايه ده؟ راس الماوس. ده احنا لسه هنتكلم ده احنا دي اللي اتكلمنا بالتفصيل، بس بنعرف يعني ايه اسينشال ونون اسينشال. باشمهندس الفيجن يعني بعمل تيشو جديده صح؟ ايه ده؟ تيشو جديده، اصدار جديد. اصدار جديد بتاريخ جديد. طب لو انا اشتغلت، لو جوينت ديزاين هشتغل بنوعين جوينت نفس المشروع، هيبقى اعمل واحده مرافقه ولا ما لو عديت دي ايشو؟ لا ما احنا في عندي امكانيه ان البي كيو ار الواحده اطلع مالتي دبليو بي اس. فانا طلعت البي كيو ار خلاص عندي، هطلع دبليو بي اس لكل الايه البرودكشن جوينت اللي انا هحتاجها. يعني ممكن ما اعملش ريفيجن، اعمل واحده بتعمل واحده جديده خالص ومن الاول وتحط ان السبورتنج البي كيو ار بتاعها هو دوت. تمام كده يا فندم؟ عشان شكل الجنطه مش عشان الجونتا مش استنشال، كل الجنط في النون استنشال. ماشي يا شباب؟ مثلا بص هنا ناخد ايه؟ بيقول لك البوست ويلد هيت تريتمنت دي كده سبلمنتري استنشال، صح ولا عليه معناها ايه؟ اسينشال. طيب اللي فوق لا البوست ويلد هيت تريتمنت. طيب بص تعالى لحاجه واضحه كلنا عارفينها زي الهيت انبوت. قايل لك زياده الهيت انبوت تعتبر سبلمنتري استنشال. احنا في طبعا بنحسب الهيت انبوت ازاي في اللحام صح؟ الفولت في الامبير على ترافل سبيد. فانا حسبت له قيست الفولت وقيست الامبير وقيست الترافل سبيد، حسبت الهيت انبوت. اثناء البرودكشن انا محتاج ان انا ازود الهيت انبوت ديت. اذا زودت الهيت انبوت ادخل السبلمنتري اخليها مين؟ استنشال. يبقى في الحالات انا محتاج اعمل بي كيو ار ايه؟ بي كيو ار جديد. ما ينفعش الدبليو اس تشتغل معايا ولا البي كيو ار ده يشتغل معايا. تمام كده يا فندم؟ بص هنا برضو الحته مهمه. احيانا برضو من ضمن الاخطاء بتاعتنا احنا في الشغل، تبدا مشروع فيقول لك والله ايه انا معايا بروسيدير معتمده من الثيرد بارتي. معتمده منين؟ من الثيرد بارتي. واول ما تيجي كلمه الثيرد بارتي كلنا رافعين ايه؟ رافعين القبعه خلاص ده كده ايه تمام. خد بالك المسؤول على عمليه الكواليفيكيشن مين؟ الاورجنايزيشن. بص انا معايا في كيو جي 106 اساسا كنت جايبها من الكتاب معاك. في الكيو جي 106 بيقول ايه؟ بالنسبه للبروسيدير كواليفيكيشن صفحه كام؟ صفحه كام؟ 106.1.